السلام ومرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي نشرح لكم فيه كيفاش تكتبوا واحد الرايتين ديال الدفاع عن فكره، يعني واش انت مع او ضد اي فكره تعطات لك في الامتحان بالنسبه للرايتين ديال الباك ديال الانجليش وبالنسبه للاكسبرسيون اكريت ديال السيزيام في الفرنسي. غنديروا دابا واحد العارضه ديال جوج ديال اللغات. هنا غيكون فيها انجليش وهنا غادي يكون فيها فرنسي. نتمنى تكونوا كتشوفوا الخطه دابا. ما عرفتش كيفاش داكشي غادي يخرج. المهم الانجليش عندنا you are with or against any idea. with or against هادشي اللي غادي يقول لك. وهنايا نفس الترجمه ديالها pour ou contre. pour ou contre. عرفتي واش كونتر كتكتب بحال هكا في الفرنسي؟ تكلختي شويه في الفرنسي ولكن معاك. دابا اي موضوع تعطى لكم كيفاش انكم تكونوا تعرفوا تكتبوا ليه واحد الرايتين بلا ما يكون عندكم بزاف ديال الافكار عليه وبلا ما تكون عندكم واحد الفكره عامه عليه. نمشيو مع واحد الموضوع كيتعطى بزاف سيرتو في الفرنسي في السيزيام اللي هو لا بين دو مور. واش انت مع ام ضد لا بين دو مور؟ وملي كيعطيك مثلا لا بين دو مور غالبا انت خاصك تكون ضد هاد الفكره ديال لا بين دو مور. غير تفرجوا واحد الفيلم سميتو ذا جرين مايل وتعرفوا علاش خاصكم ديروا كونتر لا بين دو مور. الا درتو بوغ لا بين دو مور وكان عندكم في الامتحان ديال الفرنسي كونوا على يقين راكم خسرتوا تقريبا 20% ديال النقطه ديالكم. واخا لي زارغيومون ديالكم يكونوا صحاح ولكن دائما الاستاذ ولا المصحح كيكون منحاز لواحد واحد الفكره واحد التوجه معين، فانت خاصك تمشي بالانحياز ديال المعرفي ديال داك المصحح ولا الاستاذ وتعزل ليه نفس الحاجه اللي بغا هو انك تكتب عليها بحال هاد المواضيع ديال بور او كونتر ولا وين اور اغينست. دابا غادي ندوزو لثلاثه العناصر الاساسيه ديال اي رايتينغ ولا اي اكسبرسيون اكريت في العالم كامل، لا في العربيه لا في الفرنسيه لا في الصبريونيه لا في اي حاجه. كاينين ثلاثه، كاين الانتروداكسيون، كاين العرض اللي هو البودي ولا ما عرفتش كيسميوه بالفرنسي، كاين الخاتمه كونكلوجن ولا لا كونكلوزيون بالفرنسي. غادي نمشيو للجزء الاول اللي هو الانتروداكسيون انترو. هذا هو الجزء الاول. الجزء الثاني اش كيسميوه ما عرفتش كيسميوه بالفرنسي ولكن انا نقول لو كور ولا العرض ما عرفتش كيسميوه نقول لو كور، يعني لو كور ديال ليكسبرسيون اكريت. هنا لا كونكلوزيون. هنايا عاوتاني نفس الحاجه انترو بودي كونكلوجن. انتروداكشن زعما انترو اختصار ديال بودي وهنا كونكلوجن هي الخاتمه. فهمتوني؟ المقدمه العرض الخاتمه. اي رايتين ما خصكش تفلت على هاد ثلاثه الحوايج. واحد القضيه اللي كيديروا بزاف ديال التلامذه واللي كتضحكني انا صراحه شفتها هي في اي موضوع سواء مقال في الاجتماعيات ولا في العربيه ولا شي حاجه ملي كيجيو يكتبوا مقدمه جوج النقاط وكيبدا يكتب. هاد ثلاثه العناصر خفيين خصهم يكون عندك في مخك. ما تكتبهمش في ورقه التحرير. الا كتبتيهم في ورقه التحرير اوتوماتيكيا زيرو. غير المصحح تيبغي يتساعد مع التلاميذ تيخلي لهم ديك مقدمه عرض خاتمه. خاصك تعرف فين هي المقدمه وفين هي العرض وفين هي الخاتمه ولكن ما تكتبهاش للمصحح. المصحح بوحدو ملي غيجي يقرا غادي يعرف شنو هي المقدمه غتكون الاولى كتسالي نقطه وفين هي العرض وفين هي الخاتمه. هو غادي يعرف بوحدو. ما تكتبش هادشي في ورقه التحرير غير مصيبه صافي. دابا بالنسبه للانتروداكسيون اي لغه بجوج بينهم كاينين جوج د العناصر جوج. ما دير حتى شي حاجه اخرى اللي هي زايده ولا تبقى دير لي كيستيون ولا شي حاجه. هادشي غادي يخرج عليك بصفر نهائي. كاينين جوج ديال الحوايج. كاين اش كيسميوه واحد الجمله عرضيه زائد ديسايز ستيتمنت ولا الاشكاليه. هادشي في الاول قلت لكم ما تفهموا فيه والو وكان انا نشرح لكم بوحده. دابا هنا غادي يكون لا تيز. هنا يكون زائد وهنا زائد. كما قلت لكم راه كاينين جوج ديال العناصر في كل انتروداكسيون في الفرنسي وفي اللونجلي. هنا تكون ديسايز ستيتمنت. هادشي كاع ما كتقراو في الباك ولكن الا بغيتو لكم دابا في الباك
مصحح يبقى طاير. هذا راه حق المراحل، حق قوانين الطبيعه. وما كنوريكم داكشي اللي هارب دابا. وهنا لا تيز عاد تكونوا قريتوها بالفرنسي لا تيز، ولكن هنايا ما كيقولهاش لكم في اللونجلي، ما عرفتش علاش، راه هي نفسها. وهنا كتكون واحد الجمله اللي هي فاك باش كتبدا بها. الجمله كتبدا بها انت اختار كيفاش تبدا بالجمله ديالك. ما تبداش بهذوك اللعيبات الحامضين ديال نول ne peut nier que ما نعرفش شنو زعما لا احد يستطيع ان يعارض كذا. داك الشيء هو صحيح يعني، ولكن حيتاش كيتعلم بزاف ديال الناس نفس الحاجه، فالمصحح ما كتبقاش عنده واحد المصداقيه، فهمتيني؟ ما كيبقاش هو التعبير ديال كيقول هذا راه حافظ وصافي. حنا بغينا شي جمله اللي هي زوينه. حاول تبدا انك تلقى شي جمله اللي هي تكون فاغ على داك الموضوع. مثلا لا بين دو مور تقول شي تويشيه ما عرفتش انا شنو هي. حاول تقلب على شي جمله، ولا في عز الامتحان ديك لا ضعيفه اللي تيكون عندك غادي تجيب واحد الجمله زوينه فاغ. المهم خصها تكون فاغ، فهمتوني؟ تكون على الموضوع، تكون كتجذب الانتباه، ولكن في نفس الوقت تكون عامه شامله على ذاك الموضوع. نعطيكم مثال كيفاش تجذبوا الموضوع. انكم مثلا ديروا احصائيه، ولكن احصائيه ربما ما تكونوش عارفين عليها بزاف، ما تكونوش قاريين بزاف على داك الموضوع، يكون تحط لكم امتحان ما عارفينش. حنا دابا كنديروا غير باش نديبانيو، فهمتيني؟ بالنسبه للناس اللي والو غادي يتفرجوا في هذا الفيديو. يمكن لكم ديروا مثلا شي تساؤل، شي مقوله، شي حاجه اللي كان، المهم تكون جمله اللي هي فاغ وصافي. بغيتو ديروا دير فاغ فراز، نقولوا فراز ما عرفتش اش كيسميو هاد لي زيليمون هادو. نقولوا جينيرال ستيتمنت. ستيتمنت هي بحال قلتي جمله، فهمتني؟ هادي ديزاين ستيتمنت يعني جمله ديال لا تيز، فراز ديال لا تيز. جينيرال ستيتمنت هي فراز نيت، فهمتوني؟ جمله كبيره فيها واحد السطر ولا نص سطر او بوان، فهمتوني؟ تقدر تكون كاع حتى جوج سطور. المهم ديك دما لانتروداكسيون كتكون عامره شويه، واحد 4 سطور على الاقل. في كل انتروداكسيون جمعتي فيها جوج ديال هاد اللعيبات هادو كتكون مزيان. دابا شنو هي التيز؟ شنو هي التيزاي ستيتمنت؟ هي فين كتفرض التوجه ديالك في واش انت بوغ ولا انت كونتر. ما يمكنش تكون في النص، ما تبقاش في النص، حيتاش الا بقيتي ما بين بوغ و كونتر ما خديتيش واحد التوجه، المصحح غادي يولي كونفيوزد، يعني غادي يتشتت ليه الانتباه، كيقول فين غادي هاد التلميذ، اشنو بغا يقول، فهمتوني؟ نتوما غتبقاو تعطيو الدلائل ديالك واش انت معاه ولا واش انت ضد، ولكن هو ما غاديش يفهم. فهنا كتفرض عليه في هاد لاطيز هادي ولا التيزاي ستيتمنت، انت كتفرض الموقف ديالك، يعني فرض راي مالك، فرض الراي. يعني اما كتقول لي انا مع لا بين دو مور مثلا، ولا انا مع ضد لا بين دو مور. سالينا كتقولها لي بواحد الفراز حتى هي راه ستيتمنت، حتى هي فراز كتقولها بواحد الفراز. جو سوي كونتر لا بين دو مور بوين، جو فوا كو لا بين دو مور اي اشيي ولا شي لعيبه. المهم ما تكتبوش ليها اشيي، ولكن راكم فهمتوا البلان. خصك تلقى شي جمله اللي هي صحيحه، فهمتوني؟ هذيك هي لاطيز الاشكاليه، صافي باك تقول فيها فرض راي في الاشكاليه صافي. هنايا كتسالي لانتروداكسيون ديالك، كتكون ساليتي لانتروداكسيون ديالك. من بعد غادي نلقاو شي نعصرو مخنا، وغادي ندير لكم شي اكزامبل زوين ديال بحال هكا الانسان ديال بوغ او كونتر. دوزو دابا العرض غادي يكون فيه واحد الانحياز شي شويه. اذا كنتي مع لا بين دو مور خاصك تعطي مثلا 3 ديال الدلائل علاش انت مع لا بين دو مور. هاد 3 ديال الدلائل هادو كتبهم غير في الورقه ديال الوساخ، كتبهم كفكره. مثلا هادو افكار غيكون عندك، كتبهم حتى بالدارجه الا بغيتي، شي الدارجه ولا العربيه الفصحى كتبهم في الورقه ديال الوساخ ديالك، ماشي التحرير، وساخ. غادي تقول فيهم مثلا لا بين دو مور تقدر تقتل فيها واحد مظلوم ما داير والو، هذه وحده. هذا بحال قلتي دليل
على انك كونتر لا بين دو مور. زيد شنو الثانيه مثلا هذا ما وجدتوش هذا الفيديو، يعني غادي نبدا نفكر. نقولوا الانسان ما عندوش الحق انه ياخذ الحياه ديال الانسان واحد اخر واخا يكون بالعدل، ما عندوش الحق. تقدر تقول مثلا فقط القوه الالهيه اللي عندها ديك لو بوفوار انها تاخذ الروح، هي عطات الروح، هي تاخذ الروح، ديك القوه الالهيه. هادشي هذا ثانيه عاوتاني. بالنسبه للثالثه شنو هي؟ الثالثه صافي عطاو غير 3 بارك وراكم صافي دوزتو الامتحان ديالكم. صافي نجيبو الثالثه دابا. جيب الثالثه هكا يجي، جيب الثالثه هكا يجي. كاين واحد البوتونسيال ديال ان داك السيد يتوب، ان داك المجرم ولا المجرمه ريديمشن كيسميوها الخلاص. هي بحال قلتي هذاك المجرم فعلا ما كانش مظلوم، كان دايرها بصح، كان دايرها بصح ديك الجريمه الشنعاء الخايبه. مثلا نقولوا بيدوفيل غتصب 5 د الناس ولا شحال تيباع، صافي يعني مؤبد. ولكن مؤبد الا قتلتيه غادي تقتلو وهو تيباك، فهمتيني؟ التيباك ديال السيزون الاولى. ولكن الا خليتيه عايش يقدر يولي تيباك ديال السيزون الاخر. ها لقينا الثالثه. انا من بعد المهم حنا لقينا الثلاثه. قلنا الاولى انك كونتر، دابا عزلتي كونتر غنديرو فيها واحد العالم عجيب. يعني خدينا التوجه ديال against the death penalty كيسميوها لا بين دو مور، هي death penalty. لو كور ديال هذا نقولوا اش كيسميو الفريم بالفرنسي؟ تلفيق التهمه. fausse accusation لا باغيت. الثانيه هي la divine pouvoir. Seule la divine pouvoir qui peut prendre l'âme d'une créature. Ah oui. الثالثه هي لا اسمها ريديمشن. لا نسيت لي الفرنسي انا كاع. نسميو 180 درجه، 180 دوغري. يلا نتوما فهموها كيما بغيتو. 180 دوغري يلا فهموها كيما بغيتو. يعني الشقلبه ديال البيرسون. واحد كيولي شرير نديرو لو سيمبول دو مال اللي هو بحال هكا. كيولي واحد اللي هو زوين. فهمتوني لين ولا ما كوديكش. دابا غادي ندوزو للونغلي. ماي بيبي فريند انا نطلعو مع عباد الله. God like power, the divine power. اش ديفاين كتكتب لا ما هنايا ريديمشن ديال الواحد. دابا في البودي كدير واحد اللعيبه صغيره قبل الخاتمه، عرفتي؟ دابا هادي بحال قلتي صافي دوزتي الامتحان وعندك كونكليزيون تيزي ايزي، يعني اي خاتمه حتى شي واحد ما كيحصل فيها، ولكن كيقول لك صافي تجاوزتي هذا الاختبار. ولكن هناك فخ اخير، فهمتيني؟ يعني ديك هناك هذيك واتس ذا كاتس. دائما كيكون هذا الكاتس هذا في كل شيء، كاع داكشي اللي غديرو. مثلا شي اعلان زوين بان لكم ضروري يكون فيه واحد النجمه لتحت
خارج احتساب الرسوم ولا شي تخربيق. الحياه كامله عامره بالكاتشز، عامره بالصيده في الاخر. وهاد الصيده اللي كاينه في هادشي اللي ساهل اللي وريت لكم هو واحد البارتيه سخيوته ساهله بزاف سميتها ضحك الراي الاخر ولا الكلاتش. فراب كيديروا الكلاتش الا لاحظتوها. دابا كيكون واحد الرابور كيفرض راسو، كيفرض الوجود ديالو، كيجي واحد اخر اللي هو الراي المضاد ديالو كيبغي حتى هو يفرض راسو. فشنو كيمشي يدير داك الرابور؟ كيمشي يجمع عليه معلومات وكيحطهم ليه فين هو غلط. فهمتوني؟ كاين اللي دار موبيديك معاه حليوه راه بحال هكا، مشى سميت مو وقيلا ولا سميت صاحبتو والشكل كيفاش داير هو مسلوت ومازال صغير واشنو دار كاع داكشي مشى جمع عليه ومن بعد كلاشات. فهمتوني؟ راه بحال هكا القضيه. خاصك تمشي تجمع واحد الراي ولا جوج ديال الراي المضاد ديالك اللي هما الناس بحال هكا بوغ لا بين دو مون، ماشي كونتر كيما عزيز اللي هما with the death penalty not against it. وغادي توري فين هما غالطين. تقدر تكون مثلا فكره وحده مثلا كيقول لك الناس اللي هما ديال اللي هما مع لا بين دو مور، اللي هما مع ديث بينالتي، كيقولوا بلي كاينين شي ناس اشرار ديما. انت غتوريهم بلي لا، كاينين ناس اللي هما كيقدروا يتبدلوا. ولا تقدر تقول مثلا كاينين ناس اللي هما بور لا بين دو مور وتيقولوا باللي كيقولوا باللي القضاء 100% عادل. كيقولوا القضاء 100% عادل. واحد اللي هو تسد خاصو الاعدام، خاصو مؤبد، يعني راه ديما خاصو مؤبد، القاضي ما يغلطش. وغتجيب شي سيناريو شي حاله فين القاضي كان غلط، فين القاضي حكم ب20 عام ولا 22 عام على شي واحد ومن بعد خرجوا براءه. ودابا كاينين منهم مئات ديال الحالات اللي كيخرجوا براءه من مور 20 عام ديال الحبس على شي تهمه ما دارهاش هو اصلا. تخيل معايا كون كان 20 عام الفوق كيقتلوه، يقطعوا ليه راسو لا غيوتين. واش هذا عادي؟ لا، يعني انت خاصك تحط هاد الفكره ديال الناس المضادين نسميها. هادشي من بعد ما كتكتب كاع هادشي، بعد ما كتكتب هادشي كدير بوان، راك كتبتي هادي في باراغراف. دابا نوريكم التوزيع ديال الافكار كيفاش توزعوها. هادي باراغراف ديالها، باراغراف الاولى كتسالي بوان في الاخر. عارفين شنو هما باراغراف ولا لا؟ كتخلي جوج ديال كتخلي واحد المسافه، في الاول. نقولوا مثلا هذه الورقه كتخلي واحد المسافه من هنا تبدا تكتب السطر اللي تحت منها راه كيكون واحد ما كتبقاش هذيك المسافه. بعد كتبقى تكتب حتى لهنا كدير بوان. شتو هذه باراغراف، هذه انطرودكسيون، يعني هذه الاولانيه، هذه وهذه بجوج تقدروا تجمعوها في باراغراف واحد بحال هكا. وهذه باراغراف بوحدها نكتب النجمه ديالها نجمه، وهذه النجمه حتى هي ديالها بوحدها، وهذه النجمه ديالها بوحدها. يعني نتوما دابا الا تبعتوا هادشي راكم اوتوماتيكيا كتبتوا 4 ديال الباراغراف، 4. هذه بوحدها، هذه بوحدها، وهذه بوحدها. دابا هذه اللي قلت لكم ديال ضحك الراي الاخر كتبداها مثلا انت there are some cases ولا il y a des cas où des gens parlent disent que عرفت شنو انت عبروا كيما بغيتو. فهمتوني؟ عبروا كيما بغيتو. المهم هذه غتكون واحد الباراغراف صغيره ندير لها نجمه هنايا غنسميها ضحك الراي الاخر، ولا الراي الاخر. حيت كاين راي واحد اللي هو مثلا كون عزلتي بوغ غتحط الراي اللي كونتر، الا عزلتي كونتر غتحط الراي اللي بوغ. في باراغراف واحد تجمع فكره وحده. كما قلت لكم تاخذ فكره وحده من هادو اللي دافعتي انت عليهم وغادي تقول بلي الاخر كيقولها والاخر كيقولها يعني هو غلط. خاصك تثبت هنايا بلي هو غلط. فهمتوني؟ غتثبتها يعني بواحد اللونغاج قاصح، بحال اللي درتي اللونغاج قاصح هنايا
غدير لونغاج قاصح هنايا غتقول دي جون سون ستوبيد دي سون ايديو ما نعرف شنو دير ايديوتس دير ستوبيد دير نايف they say كدا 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 but in reality تتبقى دير اللونغاج اللي هو قاصح تضمس المصحف فهمتوني صافي باش كتسالي واحد هذا الرأي الآخر ولا showing where the opposite opinion is wrong where the opposite opinion is wrong is wrong هنا كتبين فين الرأي الآخر غلط صافي فاش كتبين في هذا الباراغراف وحده 3 الكلمات ولا الكلمات ماكسيموم فهذا الرأي الآخر ولا showing the opinion صافي كدير بون كتكتب الكونكلوزيون كيفاش كتكتب الكونكلوزيون كدير to sum up ولا to conclude ولا finally ولا تكون finally ولا المهم بالنسبه للباراغراف يا اما تبعوا الاسلوب ديالي اللي هو كنت كنديرو ما كنت كنبدا حتى شي حاجه ما كنبدا لا بفلتر موا لا مرفق لا والو لا اون اديسيون ولا اون دي كو ما كنت كنبدا بوالو بوان طق بحال شي بيسي كيكتب هذا هو انا ما عنديش داك الاسلوب الواعر خاص لي الفكره تكون قاصحه وكنت كنجيب مزيان انا العشان يعني كيفاش كنت كندير ليها خاص الفكره تكون مزيانه ما تبقاوش تحاضين ديك لي زيكسبريسيون ديال فيردرمور موروفر داك التخبيق اللي تبداو به في هذاك زوين كيعطي واحد لا كونيكسيون واحد الارتباط كيبين باللي المصحف راه فاهم انت باللي راه الافكار مترابطين ولكن ما تجهدوش فيهم راسكم بزاف حفظوهم شي خمسه لي زيكسبريسيون ماكسيموم راه كاينين بزاف كاينين ان اديشن مور اوفر فيردرمور فاينالي الى بغيتو تكتبوا في الاخرانيه وهذا الشيء كامل عنده ترجمه ديالو بالفرنسي قلت لكم 5 لي زيكسبريسيون غير خليهم عندكم في المخ ديالكم في الامتحان وغادي تبداو تستعملوهم فهمتيني هادشي اللي كاين صافي كونكلوزيون غادي تجمع فيها كيفاش كدير لا كونكلوزيون شنو هي الخاتمه وياك يا اخي اياك يا اختاه ديروا تساؤل في الاخر لا ما كاينش سؤال في هنا ما كاينش سؤال هنا ما كاينش سؤال nothing is loose no loose ends no loose ends no half measures كما قال هايزنبرغ ما تخليش شي حاجه محلوله ماشي بحال العربيه الشباب راه ماشي بحال موضوع مقالي في اجتماعيات الشباب غير الا درتي هذا السؤال في اي بلاصه راه تقدر تكون عندك زيرو الا طحت بشي واحد مقطوع كما تيقولوا ديما شي واحد اللي كحل راس ماشي كحل راس عفوا كحل راس في العقليه زعما العقليه ماشي لون البشر لا حاشا فإلا طحتي مع شي واحد اللي هو كحل في عقلو كحل بمعنى دارك هذيك الشر ماشي الكحل ديال الميلاني لا انا ماشي عنصري كنقول لكم اذا درتو هكاك شي تساؤل غيشوف عندكم تساؤل غيضرب صافي ما تخليش التساؤل ما تساليش التساؤل في الامتحان ما تساليش في الخاتمه وما ديروش عفاكم في الديزاين ستيتمنت ولا لا تيست لا صافي هادشي اللي كاين دابا كيفاش نكتبوا لا كونكلوزيون كتاخذ فكره عامه من كل باراغراف يعني من كل فن طرح غنسميها هكا من كل فن طرح باش تعقليها يعني من كل باراغراف تاخذ الفكره صغيره ستيوتا يعني تقول in conclusion I am against the death penalty ولا pour conclure pour conclure je suis contre la peine de mort
pour ou là parce que elle peut être faite par une fausse accusation ou et surtout bien parce que Dieu et seul le Dieu peut prendre l'âme d'une créature sans mentionner ولا without mentioning يعني باش تبين بلي ديك الفكره واضحه ديال ان une personne peut se changer par le temps le temps peut changer une personne pour le bien ou bien pour le mal فهمتوني وهكا كتسد الخاتمه يعني كتبين كتاخذ هنا اللب ديال الحاجه وهنا اللب ديال الحاجه وهنا اللب ديال الحاجه صافي هذا هو الانشاء ديال الراي تمنيت عجبتكم الا كان عندكم شي تساؤل خليوه في لي كومونتير تحت ديروا سبسكرايب الا بغيتو فيديوهات جداد ديال هذا الشيء عاوتاني يعني كنوع في لاشين ديالي وسمحوا لي بزاف الا كنت كنخلق عليكم شي التيبات ولا شي حاجه كندير كلشي كنبغي ندير اي حاجه كنعرفها في لاشين ديالي فما ديروش ان سبسكرايب الناس اللي كيبغيو اللي يقول شي حاجه المهم anyway نتلاقاو في فيديو جديد فيديو جديد غادي يكون لا علاقه عاوتاني بهذا الشيء و بيس خليت لكم الراحه